صباح الخير شباب، شلونكم؟ فتحتوا؟ يلا جايكم جايكم، ما تخاف. غسان. يلا bye bye. ايش فيك؟ حياتي، قلبي. عوف الملابس، ما حلو عليك، البس غيرهن. يحب غير اني في، يعني شو البس؟ بدله مال عمل. قلبي، الجيران وصديقاتي يقولون زوجك cute ويخبل، وفدوى الله فدوى الله، شو هاللبس هذا؟ يعني انا اسمع كلام الجيران واطلع شنو لابس؟ قاط، ادري وين رايح، حفلة مال سيمفونيه، فيتر. يعني انا مجوز سياره، حبيبي بس خلي اعدل الربطه، اسبانه 13. ابو الاسبانه ال 13، يعني مو هيجي، يعني نروح كاجوال، قميص وبنطلون، ستره وبنطلون، مو قاط ابو الرباط وهناك اقعد بدل. قلبي، حياتي، كل اليوم يوميا طلعت لي سالفه، اليوم سالفة اللبس وال cute. دي كافي بابا، دي كافي. okay، بعدين اقنعك. غسان. اريد فرو فرو فرو. فرو؟ ها، ما جلد الطلي، سهله. طلي بعينك، شايفني طلي؟ فرو فرو، هذا بال دب القطبي. دب القطبي، ايش قلت يكون؟ إيه، وين احنا؟ بالهسميكو؟ هسميكو وين؟ شو اسمه؟ اسكيمو، اسكيمو، اسكيمو. دقافة قلبنا خلص من الفيكات، دب قطبي، دب ما ادري شنو، فيكات انترنت، قاعد يعني طيحنا يا الفقمه. تعال تعال، منو فقمه؟ منو فقمه؟ ماي. منو فقمه؟ 4000 عركة بالمحل، متعارك مجاريني. منو فقمه؟ ما فقمه، إيش بيك؟ عدل لسانك، منو فقمه؟ يا معوده، هيك جت بلساني فقمه. يلا يلا اطلع يلا. يا اخي الله، لو ما من الصباحيات الا الهجم البيت. لك فديت الاعصاب. هسه هذا لحق علي، لا وين صار؟ اي يا الله، هم زين لحقت عليك. هلا، صباح الخير ابو متروك، شلونك؟ صباح الخير، صباح الخير غسان. يا ألف مرة أقول لك أنا ابني اسمه مبروك مو متروك. لك اكو واحد يسمي اسم ابنه مبروك؟ شو السالفة؟ اسم لو مسلسل؟ يابا، هاي أمي الله يرحمها سمت على اسمها، شو أسوي؟ ليش عمتي شو اسمها؟ اسمها هلاهل. لك مو بيت زفتو، روح ابوي واختك تفيك علي. احكي لي ايش ترايد من الصباحيات؟ السخان انفصل. ايش قد غياباته؟ غياباته شنو يا معود؟ اقول لك السخان انفصل، كان بي ماي حار وانفصل، هسه ما بي ماي حار. اقول لك ابو متروك، ايش قال لك علي؟ السقه مال المنطقة هي جوزه، روح جيبها شده وخلص انتهى الموضوع، وانا من اجي المغرب اشوفه وارجع. لا فدوى عينك، ترى انا عايف هذا مبروك بالحمام، مليف وبارده الدنيا، ارد اذب عليه ماي حار. يا الله، اخ ابو مرتي، وش قال له؟ لك انا اللي مدلكش مال المنطقة، لك بابا احمي له جدريه مال ماي، شعله تاير وجلفه، صير مثل قبل، امهاتنا شلون كانوا يسبحونه؟ على طابوقه ويشعلون النار وطب ويسبحونه، هسه ايش دعوه عليه؟ مبروك. هسه هو جاي يسبح؟ اي جاي يسبح، دا اقول لك مليف وقاعد بالحمام. عم روح ذب لنا الجاده لا يغرق، روح. ها شنو؟ اقول لك تعال. ها. احكي ويا اختك، يوميا طلعت لي بسالفة، ساعة بدل ساعة تفيك علي وهذا، قول لها احترمي نفسك وقعدي بالبيت، لا تسوي لي مشاكل. ما تخلص مشاكلكم ويلي، يابا راح اروح اذب مي على الولد وارجع احكي وياها، شلون طلابه هاي؟ والله ما ادري. انا شلون بالتنكر مال مي؟ تليفون غسان، خلينا نسوي silent. ست وسن، وسن اسم قديم، يعني بنية قديمة. ست وسن بالست يعني تمويه حتى البيت لا يعرف. راح اربيك. الو. العفو اسطى غسان؟ لا حبيبتي، انا مو الاسطى، أنا زوجته، حبيبته، بيته، قلبه، روحه، عمره، نفسه. تفضلي. اوقفي حبيبتي، ايش بيك اكلتيني حاصل فاصل؟ أنا مجرد زبونة يم القسطة، والبارحة انطيته سيارتي دا اشوف كملت لو لا حتى اجي استلمها. العفو، سيارتك شنو؟ رقم السيارة ونوعها ولونها وموديلها همين. نوعها ياباني. ماشي عيوني، مبلغة. عذي صوت كاسرة مو بنية. شنو المسجات؟ يما غسان رانيا 13، رانيا 13. كم رانيا عندك؟ واحد اثنين ثلاثة. شنو هاي؟ فلوس انستغرام عندك وانا ما ادري، مازنجر، حتى مشتغل على جيميل ما شاء الله، يوتيوب هذا يوتيوب، هاي ما اعرف، هاي مال الالعاب. ما شاء الله ما شاء الله على مسجاتهم. ايش راح اسوي بيك غسان؟ يما الفرقة الفضاء ما تلحق عليك. خليني اشوف نفس البصمة. لا هي يعني زواجنا. يلقط من يلقط. اهلا استاذ اثير. انا اسمي منير مو اثير. نفس الشيء اثير ولا منير. سولف لي جميل، جاب لك شاي شي شربت؟ جميل. اسم على مسمى. تقصد هذا الصبي اللي يشتغل عندك هنا بالمحل؟ اي الصبي شلون جاي قاري لهاي القراءة مال الصف الخامس ويطقطقين علي، قلبي خلصان من الصبح. اي استاذ جاب لك شيء شاي ضيفوك شباب؟ جميل راح بشغله يجيب ادوات ويرجع، وقال لي اذا استاذي سال علي قل له ما تاخر. استاذي يسال علي؟ حلو ما يخالف، امشي لك اياهن. احكي لي محتاج شيء؟ عفوا، انا البارحة اجيت ابدل الدهن مالتي عندكم. وطلبت من حضرتك مفك برقم 14، وحضرتك انطيتني هذا المفك ونسيته عندي. هذا انت الذي سرقته يا رجل؟ انا جدا اسف. فلماذا ما تستحي؟ اعتذر. انت نشال، انت خماض، أرجوك. أنت 60 و50. أرجوك، هذا لا يجوز. أنا ضميري أنبني وقلت لازم أرجع لك المفك. تفضل، هذا مفكك. أحترم أيها النشال لقفتكو. هاي البارحة قلبت عليها الجراج ماكو، هول يحجون فصحى كلهم. وتعويضا على هذا الموقف، أيوه، جايب لك مفك أكبر. شكرا. أسكول إسبانة لدي منها أيها الجار العزيز. أتركب الجمل بدلا سيارة؟ لطيف، ماذا أنت لطيف. تفعل؟ البارحة لما بدلت الدهن، ايش في الدهن؟ ما عجبني، لأن السيارة صارت كيف، أحس هذا الدهن fake، يسموه fake، ها fake لو كيف. لا. لكن السيارة تكتفت وحتى بدأت تطلع لقلقة أثناء المسير. لا يا لقلقة يا لوقي، لوقي تلقلقة لوقي. تدري اليوم طقطقت هواي عليه حرف الكاف؟ يعني هواي مرت مرض القلب بالكاف. مختصر مفيد، احكي لي. إذا عندك دهن أفضل من هذا خلي للسيارة. هذا أرقى دهن ألماني جايبه. ما ألماني؟ أي نعم. لكن سيارتي مو ألماني، هذا الألماني ما في سيارتي. ولا يهمك، ولا يهمك أستاذ سمير. هسه راح اخابر على منير. يا أخ منير، يابا منير، آسفين، احنا آسفين. هسه راح اخابر لك على نبيل أبو الدهن الأصلي هذا. تفضل. زين وما يغش. لا. ها خير. اتخربط غير. شكو؟ لا السكر يصعد. شكو خوفتني. تليفوني. ايش بيه؟ نسيته بالبيت. سهلة سهلة. تفضل، هذا المحمول مالتي تقدر تستخدمه. بادن يدي. تفضل. نسيته مرتي. لا تستحي. تليفون. الو. ها مينا، شو اخبارك؟ ليش ايش بيك؟ انا غسان يا معاد. يا تليفون ثاني، هذا التليفون استاذ اثير. منير مو اثير. منير ما شفتي صيح اثير منير. منو هاي ست وسن؟ عمي يا وسن، الله يخليك يا وسن. ايش دعوة عليها يمه هيك عصبية؟ هي مجرد زبونة تجيب سيارتها وصوتها حلو، يعني هي حلوة. هاي زبونة جاية للمحل. اي ودك عليه. بلا الكلاوات وهالسوالف. من اثر من نفسك. وسن مني؟ وليش مسجلة ست وسن؟ صوتها ناعم، يعني بعدها صغيرة. هذه وحدة. الرمز ليش مغيرة؟ يا بدراعي تقبلها؟ لا. تقبلها استاذ شكيب؟ مو شكيب، منير. يا معود منير سمير اي واحد. هسه شنو هالشكل مال معنى؟ يعني مرتي شك بيه. الله عيب. اقول لك زبونه عندي بنيه اسمها وسن، زبونه عندي، هاي سيارتهم كملت لهم اياه، والبنية بعدين متزوجة راح تخليني اسبها واسب زوجها. كلمة تريد تسب، المن تريد تسب. دقيقة حميد، دقيقة بس خليني افهمك. شو تفهميني؟ انا اتصلت على الاسطى وتليفونه كان بالبيت ومن حقه. ومن حقه يسبنا؟ مو من حقه يسبنا. بس خل افهمك استاذ شوكت. خالي عبر الموبايل. شنو؟ لا تطقطقين، انا قلبي اعطيني الموبايل. لا عاد والسكول سبانتون ابو درب. شو تريد انت يعني هسه؟ لك تعال اركب قتلوني. في مال لا. منيف. لك مو منيف، منيف. ست وسن الله يخليك، شلون تروحين المينا وتقولي لها انا الزبونه مال غسان؟ بس انا ما رايحة لها، خليني افهمك. لا عاد ايش عرفها هي حلوة. انا اتصلت. احترم نفسك، حميد. احترم نفسك. شنو حلوة؟ شنو حلوة؟ احترم نفسك، شلون راح اخذ؟ احترم نفسك. سوء تفاهم، خليني افهمكم. على اساس هو تيم حسن. انا اتصلت. ها؟ فجاوبتني مرتك، سمعت صوتي عرفه شخصيتي مبينة حلوة، يعني غيرت نسوان. هو صحيح، بعد ما تحكي. وانت تبقى اخ عزيز. اكيد، وهذا الدثو. قصدي طبعا سيارتكم رتبتها، سويتها تموت. تل switch. تفضلوا اخذت راي بالسيارة switch. يلا. يلا تعال من هنا. يلا. ست وسن سعدي هنا. انت شلون خطبك هذا؟ هذا واحد اتول ويمكن طرن. لا يسمعك، لا يسمعك. ها شلون شغل يدي؟ عاشت ايدك. احكي له، احكي له. اسطى اسطى عمي اسطى. لا تمام توب، عاشت ايدك. بعد شغل اسطى غسان. تعلمي تعلمي السياقه تعلمي. ترى انت ما تنطى مجال واحد يعرف يسوق. وشنو ما تعرفين السوق؟ رابع سيارة تفلشيها انت. يلا ان شاء الله الخامسة. اقول لك تحبه؟ اموت عليها. وانت تحبي؟ شوي. ايش قد كذابين؟ شوف اريدك تطلع بيها تراي، اريدك تدوس. اشوفها شغلي. هسه اشوفها شغلي. هسه اشوفها، هسه اشوفها. بعد عبالن سياقتنا النسوان. ايوه شوفها. اريد تفحيط. هسه تشعيل، دوس. يلا دوس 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 دوس، لك دوس دوس. ايه لا. هاك هذا الشاي، هم عايزه اسوي لك غدا. الله يساعد رجلك عليك، اي والله ما اقول غير شيء، الله يساعدك غسان، اذا ويا اخوك هيك عصبية، وياه شلون لعد؟ طبعا رجال برجال، ليش ما تدافع عنه؟ لازم تطلع براه وتدافع عنه. يابا شنو ادافع له؟ الرجال ما غلطان، زبونه واتصلت عليه، ما تقولي لي شكو بيها. ايه ومنير اللي سوالي يا اثير. اوه يا بنت الحلال، يا اختي، أنا مو ابني اسمه مبروك ويسميه متروك، رجلك مني يضوج يقوم يشمر بالاسامي. ايه صح، شوف قفلتها علي، هاي عود اخويا قفلتها علي، لازم تطلع براءة انت. يابا الرجال كل ما مسوي، هسه هي قوة اخو مو قوة. يما يما غسان، يما قلبي. ماكو ماكو قعدت. متأكدة هذا غسان؟ ايه شو جاك؟ اقول لك شو هذا يرجف؟ من اللي قتلك؟ انا انتهيت والله انتهيت. ايه حابتي حابتي، لازم متلبس اكيد. يابا خليني اتكلم على كيفك. ايه متلبس، شوف اختك متلبس وتقول لي ولو ما الكاميرات كان هني لا طفرت. شفت؟ شفت؟ يعترف بلسانه. يابا غسان احكي لنا صار شنو الموضوع؟ شنو صار؟ شنو الموضوع؟ شوف صار بي. احكي وين رحت؟ اكيد ويا وسن. يا وسن، وسن كانت يمي. وين كانت يمك؟ اقول له اخذنا السيارة الها. اي وطلعنا تراي. اي التراي وين؟ على طريق اليوسفيه. وحدك وياها؟ يا عمي رجلها وياها موجود. خوش لعب. وسن وين؟ وسن موجودة. رجلها وين؟ طلع من الجامع. حلو حلو. بقينا بس انا وسن. بس هو وسن. بس خلينا نفتهم الشام بقى بس انت وسن. يا معود السيارة مو طارت انقلبت؟ اي. انا هم طرت. ايه ورجلها مطار. رجلها طاير بعد فوق انا وين وصل وين؟ واتقلب والعالم تصور، حتى وصل شوف الطيار حسن صديقي سلمت عليه بقول له حسن. وهسه زوجها دا يدور عليك؟ لا بعد طاير بالجو. بعد طاير بالجو؟ ما نزل. يعني حلو السيارة تصنفت ووسن طارت. اقول لك السيارة صارت قوطيه، خلي بيها مي بارد وخليها بالثلاجه.